ولد ضعيف يتخانق مع ابوه في البيت وابوه يضربه جامد ويطرده بره. بعد الخناقه ينزل بالليل متاخر في الشارع ويقرر ان هو مش هيرجع البيت ده تاني، لكن وهو ماشي يلاقي مجموعه شباب بتعاكس واحده بنت. يحاول يساعدها بس الشباب دي تضربه جامد وتضحك عليه، وبالصدفه عربيه شرطه تعدي جنبهم فالشباب دي تطلع تجري ويخافوا، والبنت تروح للولد تعتذر ليه وتقول له حقك عليا، بس يقول لها ما جراش حاجه والافضل انها تمشي من هنا بسرعه قبل ما يرجعوا تاني. يقوم الشاب ويكمل طريقه وهو زعلان جدا وحاسس ان هو ضعيف ومش هيعرف يعيش كده. وهو ماشي في الشارع يبقى خايف وحاسس بظلم كبير. الجو كان صعب والكلاب في كل حتة والجو بيمطر. قرر ان هو لازم يرجع البيت تاني ويتصرف حتى لو هينام قدام الشقة بره. فعلا الشاب يرجع ويخبط على الباب وتفتح له امه. اول ما تشوفه تاخده في حضنها وتقول له وحشتني يا نبيل. تدخله البيت من غير ما ابوه يعرف، ونبيل ده يدخل اوضته ويريح على السرير ويخلص اليوم على كده. لكن تاني يوم يصحى ويلبس عشان يروح الجامعة وينزل يركب اتوبيس، وكان قاعد جنب الشباك وياخد باله من حاجة غريبة، انه يلاقي راجل ضخم جدا واقف في الاتوبيس عمال يعاكس واحدة بنت. الراجل يحاول يحط ايده على البنت